يتسبب الصرف الصحي السيء والمياه الغير المأمونة والبيئات غير الصحية من حفر للآبار السوداء التي يلتجئ إليها أغلبية السكان كحل لصرف المياه العادمة، والتي من الممكن أن تصل إلى المياه الجوفية ملوثة مصادر مياه الشرب، في حين يلجأ البعض الآخر إلى طرحها في الأزقة مسببة في زيادة معاناة الساكنة، وهي معاناة لا مبرر لها أصلا، إذ تظل الأمراض المرتبطة بالمياه الملوثة والصرف الصحي والتي يمكن الوقاية منها واحدة من أهم المشكلات المتعلقة بصحة السكان وبالخصوص الأطفال. ولتجاوز هذا المشكل نقترح عليكم سيدي العامل مد يد المساعدة من أجل توفير قنوات الصرف الصحي وإنشاء مطرح خاص لرمي النفايات خارج الجماعة وتسويته قانونيا، وذلك بوضع برنامج مشروع تفويت هذا القطاع لمؤسسة مختصة في هذا المجال لتهيئة شبكة واد الحار وتصريف المياه غير المستعملة نحو أماكن بعيدة ومناسبة، مع تشديد المراقبة في هذا المجال وفرض غرامة على الملوثين خاصة في الطرق والأماكن العامة. الخصص الكبير على مستوى الأطر الطبية والتجهيزات والبنيات التحتية، عدم وجود مركز خاص بحالات الولادة والصحة الإنجابية لتخفيف الضغط على مستشفى بومندات، والذي هو بدوره يقوم بإرسال غالبيتها إلى مستشفى ورجزات رغم أنها حالات لولادات عادية. غياب الخدمات الصحية لفائدة سكان دواوير طغصة وفيه الخير وتوديج، نظرا لبعد المسافة بين هذه الدواوير ومستشفى بومندات وكذلك مستوصف أيتيول التابع لجماعتهم. غياب المراقبة الدورية للمؤسسات التعليمية لتتبع الحالة الصحية للتلاميذ. ولحل هذه المشاكل نقترح عليكم سيدي العامل إنشاء قاعة للولادة بمستوصف أيتيول، تفعيل المراقبة الصحية بشكل دوري في المؤسسات التعليمية، ومد هذه الأخيرة بالأدوية اللازمة لبعض الإسعافات الأولية. القيام بحملات تحسيسية في المجال الصحي على مستوى المؤسسات التعليمية والنوادي النسوية. التوزيع العقلاني للموارد البشرية المتوفرة بالإقليم وتوفير طاقم طبي كاف ودائم. بناء قاعة للعلاج وتزويدها بالأطر الطبية والتجهيزات اللازمة بالنسبة لساكنة الدواوير توديلت وطغصة وفيه الخير. إن ساكنات أي سدرات الجبل العليا والسفلى تعاني من صبيب شي صبيب ديال الويفي عالي الجودة، علما أن الفنادق ديال أي سدرات الجبل العليا ما عندهمش بتاتا، تيدخلوا السياح تيحطوا الحوايج ديالهم ما تيلقاوش الويفي تيخرجوا، وتطلب سيد العامل بالتدخل العاجل لأن رأس السنة الجديدة إن شاء الله على الأبواب. وبالنسبة لأي سدرات الجبل السفلى عندهم مشكل ديال الاقتطاع ديال الضوء، خاصهم بوست لأن تبارك الله عندهم فنادق كبار، خاصهم بوست كبيرة باش الفنادق ما يعانيوش بداك الاقتطاع ديال الكهرباء. تيجيو السياح وتلقاو مثلا ملي تيكونوا فيضانات تلقاو الطريق مقطوعه، وما بغيناش هاد لان تنحشموا ملي تلقى سائح جاي من 4000 كيلومتر وتيجي حتى عندك وتلقى طريق مقطوعه وتيتسنى باش الخدمه تجي مثلا باش يخدموا تيبقاو يشوفوا تخدموا. لا خصنا نسبقوا الاحداث كما تيقولوا. وللاسف الشديد قطاع التعليم بجماعتنا وخاصه انا اذكر جماعه أيتيول يعاني من مشاكل عديدة، إذا سأحاول سردها باختصار. إذا فيما يخص التعليم الأولي، وكما تعلمون نظرا الرؤية الاستراتيجية للتعليم 2015-2030 أدمجت التعليم الأولي ضمن التعليم الابتدائي، لكن للأسف في جماعتنا ما زال المكان في مكان لا يراوح مكانه. التعليم الأولي ما زال على شكل تدخلات من فاعلين جمعويين، بشكل عام ما زال محتشما. لذا نطلب وهذا مسؤولية الدولة وأيضا الجماعات
يعني إدماجه يعني حقيقة في التعليم الابتدائي. مشكل برنامج تيسير كما تفضل الأخ، يعني جماعة إيتيول هي الجماعة القروية الوحيدة التي للأسف يعني، ونحن دائما كنا ضحايا مجموعة من الإحصائيات التي للأسف يعني لا يعني تقدم الواقع كما هو. يعني نحن ضحايا مجموعة من الإحصائيات. غالبا ما ينظر إلينا يعني كجماعة إيتيول خاصة الجانب المظهري يعني الجمالي للمنازل، بين أن الواقع شيء آخر. يعني هناك أسر معوزة يعني تعيش الفقر. فيما يخص التعليم الجامعي نحن مرة أخرى يعني نتأسف، يعني كل أسف، يعني سيما وأن وعود كثيرة أعطيت لنا أن المنحة الجامعية ستعمم على إقليم تدغير، لكن للأسف الشديد يعني سمعنا مؤخرا عن رفض بعض الملفات. وأنتم تعلمون سيد العالي صاحب الجلالة يعني بعدنا عن أقرب جامعة. يعني فكيف الإنسان ينتمي إلى الجنوب الشرقي يعني بتدغير خاصة يبعد مسافة 500 كيلومتر على أكادير ألا يتوفر على منحة جامعية؟ يعني بهذا فضلا عن يعني الأسر يعني الدخل المحدود للأسر، بالإضافة إلى نفسية الطالب. فكيف نحن يعني طالب محروم من منحة جامعية؟ اللي خاصنا نفكروا فيه جميعا هو اللي كيعطي الإمكانية باش نغيروا واحد الوضعية اقتصادية لواحد المجال معين، وهو الارتقاء بالتنمية المحلية لواحد الدرجة أخرى عبر مشاريع هيكلية. هذا هو الأساس اللي خاصنا نفكروا فيه. هذا الشيء اللي تقال كله مقدور عليه، ماشي إشكال فيه. إشكال خاصنا عندنا نضموه ونعرفوا المحاور ديال التدخل وكل واحد اش غادي يدير باش يمكن لنا نوصلوا للنتائج ديالو. لأنه اش اللي عندنا المشكل كي كاين دابا؟ المشكل رقم واحد شنو هو؟ اللي خاصنا نواجهوه. المشكل رقم واحد هو أن عندنا واحد المجهود كبير تبذل في قطاعات مختلفة، ولكن في نفس الوقت الخصاص مازال في هذا القطاع. هذه واحد المفارقة. هذه المفارقة هذه كيفاش نحلوها؟ هذا هو الانطلاقة ديال العمل ديالنا اللي خاصنا ننطلقوا منه، بمعنى أنه المجهودات اللي كيتبذلوا مجهودات كبيرة خاصنا نعترفوا بها إلا في القطاعات المختلفة، ولكن ملي كنجيو نشوفوا هذا المجهود اللي تبذل مقارنة مع الحاجيات كنلقاو مازال الحاجيات كبيرة. ولا بقينا غادي بنفس المقاربة غادي نتلقاو المرة الماجية وغادي نلقاو نفس الوضعية، وغادي من 10 سنين غيجيو ناس اخرين في بلاصتنا وغادي يلقاو نفس الوضعية. فلهذا خاصنا نبدلوا المقاربة. اشنا هي نبدلوا المقاربة اللي خاصنا نتفقوا عليها؟ هو أنه خاصنا نصلحوا الأمور اللي كتحد من الإنجازات في السابق. مثلا كيف قلت لكم قبيله مشروع كيتنجز وما كيخدمش، خصنا نقطعوا مع هاد القضيه. مشروع كينطلق وكيوقف، خصنا نقطعوا مع هاد المساله هذه. مشروع كينطلق وكيتعثر وكيولي على 3 سنين ولا 4 سنين عاد كيتم الانجاز ديالو، تاخير في الانجاز، او لا مشروع كاين الاعتمادات ديالو وما انطلقش. اذا خصنا نحيدوا هذه الطريقه هذه بواحد التدبير لهذه المساله. الاخوان هضروا على الضروره ديال السيد العامل على الوصايه على الجماعات التراثيه. الان المصطلح القانوني الجديد هو المواكبه، وحنا غادي نديروا المواكبه بواحد الطريقه تفاعليه وواحد الطريقه ديال الاشراك ديال الجميع في التدخلات باش يمكن نتبعوا. راه قلت لكم قبيله التتبع من شروط النجاح ديال واحد المشروع معين كيف ما كان النوع ديالو. الا ما كانش التتبع راه ما كاينش. والتتبع ماشي دائما من الاداره اللي عندها واحد الاختصاص معين. حنا غادي نمشيو بواحد الاتفاق الله يجازيكم بخير الا بغينا نتفقوا عليه، لانه هذا الشيء قلتو للجماعات الترابيه المنتخبين وكنقولوا للمجتمع المدني نغيروا المقاربه ديالنا باش نحدوا من هذا الخصاص اللي هو سنوي. خصنا نسرعوا من وتيره الانجاز، ولكن حنا في الاقليم الا بغينا نمتصوا الخصاص ما خصناش نكتفيوا فقط بالبرنامج ديال القطاع الوسط. خاصنا يكون عندنا البرنامج ديال القطاع الوسط نطلبوا يزيدوا فيه واحد القيمه مضافه، ولكن يكون عندنا واحد البرنامج ديالنا حنا اقليمي اضافي اللي يتمول في اطار الشراكات. لان هضرنا مثلا على السواقي، واحد العدد ديال الامور هضرنا عليها، خاصنا نوضعوا الامور في النصاب ديالها. مثلا ملي كنجيو نهضروا على السواقي، واش حنا كل عام خاصنا توقع لنا خسائر في الطرقان
وخسائر في السواقي وخسائر في الحقول، ويجي الطلب ديالنا باش نعبئوا الموارد الماليه ديال الدوله باش نرجعوا الوضع الى ما كان عليه في السنه السابقه من جراء الفيضانات. يعني كل عام عندنا الفيضان، كل عام كيخسروا الطرقان، كل عام كيخسروا السواقي، كل عام كيخسروا يعني الحقول، وكتجيو كل عام نطلبوا نصلحوا السواقي ونصلحوا الطرقان ونصلحوا الحقول بحال اللي واقفين في بلاصتنا، ما كنزيدوش لقدام. سمحوا لي على واحد التعبير، بحال واحد السيد طالق الروبيني في واحد البيت وكيسيق، هو عيا والماء مازال ما كملش شيء. اذا شنو هو الحل؟ نزيدوا واحد اللي يسيق معاه ولا نسدوا الروبيني؟ هو الحل. اذا خاصنا الله يجازيكم بخير باش نمشيو نحدوا الاشكاليات ديالنا، لان الاشكاليات ديالنا هي المهمه. الا ما حد بحال الطبيب اللي كيمشي عند شي انسان مريض، الا صاوب التشخيص مزيان كيعطيه الدواء مزيان، الا ما صاوبش التشخيص مزيان راه الدواء ما كينفعش لانه كان خطا. اذا اولى الاولويات اللي خاصنا نذكروا عليها هي المحاربه ديال الفيضانات، الحد من الفيضانات، هي السدود التليه. هذا هو اول انطلاقه اللي خاصنا ننطلقوا منها، السدود التليه باش الجراء ديالها غنستافدوا بواحد العدد الامور. الان واحد العدد ديال البرامج راها كتتم الدراسه ديالها باش يتم انجاز السدود التليه على مستوى الجامعات الثلاث، ولكن على الصعيد ديال الاقليم كامل. هناك واحد الدراسه اللي فيها 24 سد على مستوى الاقليم يتم الدراسه ديالها. ولكن ملي غنجيو نصوبوا السد تطرح واحد المشكل وإلا هضرنا فيه، لانه السد ملي كيتنجز هذا مطلوب ديال الساكنه، ولكن السد باش يتنجز خصنا نحميوه. باش كنحميوه؟ كنحميوه بالتشجير، لانه السد الا ما درنالوش التشجير باش التربه ما تنجرفش في العود، فاش يعمر بالماء غادي يعمر بالتربه وغادي يعمر بالحجر، وغادي يولي الواد منين يجي نحطوا له الحجر في الطريق ديالو ويجيب الحجر، كان كيجي عند الماء غيولي يجيب الحجر والماء. اذا هذه الوضعيه اللي كنوصلوا لها. لا، اذا باش نديروا التشجير اش خاصنا نديروا برامج مع المياه والغابات. هنا في هذه الجماعات هذه وما غنحدد شيء، كان واحد البرنامج سابق ديال التشجير ديال 50 هكتار، الساكنه رفضاتو، السكان رفضاتو. خصنا نتفقوا الا كنا باغيين التنميه خصنا نديروها جماعه ونتعاونوا عليها. وهنا الدور ديال المجتمع المدني والدور ديال المنتخبين باش تمشي واحد باش ما يكونش الاشاعه وما يكونش واحد الاستعمال سيء لهذه البرامج اللي كنهضروا عليها في هذه الاتجاهات. فلهذا انا اللي كنطلب دابا من الاخوان، لانه واحد العدد ديال الامور سجلناها لا في اطار السدود لا في اطار اصلاح السواقي. اصلاح السواقي المكتب الجهوي للاستثمار الفلاحي راه تعطاتو التعليمات باش كيدير الاحصاء ديال السواقي اللي تم الاضرار اصيبوا بضرر باش يتم الاصلاح ديالهم في اطار اتفاقيات شراكه. ولكن اللي خاصنا نخدموا عليه هو انه خاص هذا الشيء ما يبقاش يتعاود عندنا سنويا، سيكون عندنا برنامج على 3 سنوات ولا 4 سنوات في الاقليم كامل، لان الاقليم ديال تنغير فيه واحد المفارقه غريبه، فيه 6 شهور ديال الفيضانات و6 شهور الجفاف. دابا الاخوان كاين اللي كيهضر كيقول لكم ما عندناش الماء، سمعتوهم كيقول لكم ما عندناش الماء، والاخوان كيقول لكم عندنا الفيضانات عندنا بزاف الماء. واش عندنا الماء ولا ما عندناش؟ اذا هنا كاين المفارقه، هنا كاين المشكل. عندنا واحد المشكل، واش عندنا الجفاف ولا دابا جا واحد السيد ما عرفش الاقليم ديال تنغير ودخل جلس معنا في هذه القاعه هذه، كيسمع النصف الساكنه كيقول لكم ما عندناش الماء ما نشربوا، والنصف الاخر كيقول لكم عندنا الفيضانات عندنا خسائر. غادي يقول هاد الناس هادو وقيله كيهضروا على شي حقاب زمنيه اللي هي مختلفه. اذا اللي خاصنا نخدموا فيه الان راه كاين البرنامج ديال تعميم الماء الصالح للشرب، والبرنامج ديال تعميم الكهرباء. دقائق ولا 4 واحد المأكوله محليه، واحد 3 دقائق ولا 4 ديال واحد السائح الماني جا كيعطي واحد الشهاده كيقول لي بودي الله يخليكم تما واحد الموقع هائل كنطلب الناس يمشيو تما الى اخره. خصنا واحد الموقع اللي يروج للاقليم. هادو اما المواقع الحاليه تاخذ كذلك زياده على الاعلام الاخباري، هذا الاعلام الترويجي، ولا يكون عندنا واحد مستقل الى اخره. هذوك افكار يمكننا نذكروا فيهم ونشوفوا الاليات التنفيذ ديالهم. هذه جيت انا لي غورج دابا مثلا جيت لي غورج، خصني المرشدين، الاستاذ رئيس الجمعيه ديال المرشدين، ها المرشدين كيجيو غادي يبداو يفسروا لنا، غنقول الله يخليك اعطيني شي وثيقه على هاد لي غورج نديها معايا، شي حاجه مكتوبه نديها معايا، ما كايناش. كيفاش غنعمل؟ غنقول له وريني الله يخليك واحد شي حاجه سوفونير نديها للعائله، انا عندي واحد 3 خوتي و4 ديال عائلتي، ندي معايا شي حاجه نوريها لهم كتذكر هذه المعلومه. ما كاينش. غنقول له تصور ودير تصويره معاك، ما يمكنش.
اذا خصنا ندوزو لواحد المرحله حتى الى وهذا الشيء اللي كنقول راه بسيط، راه ماشي كبير، شي حاجه بسيطه اللي نقدروا نعملوها ونمشي. اذا هذا الترويج السياحي خصنا نخلقوا له. المشروع رقم 3 هو انه لي غورج 3 ديال الاقليم، لا تودغا لا دانس لا نكون، خصنا نأهلوهم. الان كيجي السيد ما عندوش واحد السياره ديالو مثلا، يعني كيجي السيد يبغي يعير واحد التنشيط تما ما كاينش الى اخره. اذا خصنا واحد البرنامج لتاهيل هاد المضايق. كيف قلت لكم الاقليم هو اقليم ديال المضايق، هذه الصفه اللي بغينا نعطيوه، سي لا بروفانس دي غورج اي لا غوز، بغينا نسميو لا غوز باش يكون السيركوي. اذا هذا المشروع رقم 3 هو التاهيل ديال هذه المناطق هذه باش يكونوا بمواصفات الجوده والى اخره، يكون فيهم الضوء الكليراج، الامور اللي نقدروا نصوبوها باش المسائل تمشي في الاتجاه الصحيح ديالها. ومن بعد خصنا نديروا لي سيركوي توريستيك، لان السعليم شاسع والشساعه ديالو والجبال ديالو كتجعل بان التحرك صعيب. بمعنى الا كانت هذه الوحده راه خدامه في غير نقول في وزيغبت مثلا، باش نجيبوها مثلا يعني الايد سدرات ولا الاسول ولا خصنا نهروس باش نجيبوها، لان هذوك خاصهم بورشار وخاصهم كذا الى اخره. اذا ملي كيقولوا الفيضانات كيفاش يمكننا ندخلوا؟ ما يمكنش شيء. اذا شنو هو الحل في هذه الوضعيه؟ هو ان خصو يكون عندنا وحدات متفرقه كل وحده خدامه في جهتها. الان عندنا وحده الوكاله الوطنيه ديال تنميه الواحات وشجر الاردان نوضزوا راه كتقتني الان واحد الوحده اضافيه ثانيه غتكون عندنا ان شاء الله في بدايه السنه المقبله. والسنه المقبله غادي يتم اقتناء جوج، كنطمحوا باش نقتنيو بجوج باش يولوا عندنا 4 الوحدات. هاد الربعه غادي نقسموهم على الاقليم، كل وحده غتشد اكس باش تبقى خدامه مع واحد المجموعه ديال الجماعات يعطيوها المازوت ويعطيوها التوفنه، وهما اللي يديروا البرامج علاش باش ندخلوا ونفكوا المشاكل اما على المدارس ولا على المضاشير ولا على الدواوير اللي كتكون دواوير محدوده، يعني في 2-3 كيلومتر الى اخره. وكاينه واحده اخرى اللي غتكون عند المديريه الاقليميه ديال التجهيز، اللي غادي يبقى يدخل هو بصوره منتظمه الدعم. واحده مدخله مازال خاص اللي يعاوننا، غادي خص يمشي فيها ونجيبوا في التوجهات اللي كنهضروا عليها. هذا البرنامج كذلك فيه القناطر، يعني تذكروا واحد العدد ديال القناطر ذكرناهم طويله في الاجتماع الاول، راه غادي يتم يعني التتبع ديالهم والصيانه ديالهم باش يتم البرمجه ديالهم في هذا الاتجاه.